تصفن ايش عندك؟ عندي سالفة ببالي، دايخ محتار. شنو هي؟ شنو على حسانه، خلنا نلقاها عود، اذا صارت انا اقول لك شنو هي. ما تحكي، وجهك ما يقص الموس، احكي. هو يا مو وياك ميلد. ما يا مو انت دروع، روح عنه دروع، وما كأنك عيوز عرب، انت جقارتك النهار كله حتى مزرفه، اشوفها مزرفه. تلحق. من تلحق. الجقاير. انت تلحق انت العيوز العرب. الحكى الحكى إيه. يلا يلا. روح، روح، يلا. روح، روح. سولف لي سالفتك، سولف لي يا سالفتك. سالفه، انا راح اجيب له هاي شيء احلب بيها للفروخ، احسن من عندك انت. هاي هاي تشبهها. شنو هاي الهايشه؟ تشبه. تجيبها شنو هي؟ بقعه. بقعه بقعه. تشبه. خاف مثلك نص ونص. يا انا راح اخابر صاحبي واتفق وياه اجيب له هاي شيء. خاف بس مو- يغشمرونك. لا ما يغشمروني، مو انا زوج مثلك اتغشمر غشمرون. بساعة. عمي دا روح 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 القاعك، روح خلنا خابر الولد. رايح. روح، رايح مقابل وجهك هذا، عود مو تنسانا بالرويبه والحليبه. يلا روح. فوق. يلا دا ولي ولي، خابر دعبول اشوفه على مود الهويشه، بركة الله يحصلنا وحيده مناسبه يبيعنا اياها حلابه. يا الله دق، إيه يا الله هذا ما يجاوب، ماله؟ خلنا اروح عليه اتمشى له احسن لي، ما طول هو قريب علي. يا الله. أبا السلام عليكم. هلا والله. شلونك محمود؟ ايش دعوة عليك يا اخوي؟ دق عليكم ماكو. اخوي التليفون عافى بالبيت ومشتري بالحلال، ضاج علي حيل. اخوي صح حقك والله حقك، هاي الحلال يراد لمداراه. دهره ومن الصبح الجاي تعب، حتى نوم ما نايم. الله يساعدك بعلي يا ابو هاي. شو تسوي؟ اقول لك يا اخوي انا عود جايك في غالي. اي اخوي اقول. اخوي انا اريد له هويشه. ويش شو اسوي؟ يا اخوي الحليبه ولا الفريخات. حليبه. اي يا اخوي. يعني الفريخات ما يشربون الا حليبه. ما يشربون يبدو. هاي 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 البقاعه، شوف هاي البقاعه. تعال شوف، تعال. يا الله يا الله. تعال شوفها. اي والله خوش خوش هويشه هاي. شوفها شلون هي. بيها حليبه هاي، يلا هاي يلا. الهويشيه. بيش رايتها هاي؟ والله قدامك انا والحلال. لا والنعم منك انت. ومنك. طيب انا كان ليش جيتك؟ انا صويعبي ورفيجي. اخوي ب6.5 تاخذيه. ب 6000؟ لا يا معود، ب6.5 ملايين والنص لك طاحت لعيونك. شو القضية يا اخوي؟ بعد يلا بعد أخوي. دير بالك علي. خويا بالعدلي هاي والله مستعز يا بيها. اخوي دير بالك علي فد ولا يلا يلا لك ب5. هاي غفور. هاي هي. هاي هي غفور. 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 بعد. شايف خيرها. يلا. بعد. يلا. رحم الله والديك. هاي. رحم الله والديك. هاي دوم غفور، دوم بعد الصبح. رحم الله والديك. بعد رحم الله قلبي. والديك. ان شاء الله بعد شوي بدك سياره واخذها. الله وانت طيب طيب. هاي. واذا تريد هاي طيب. السياره تاخذها بيها. تعال اعطينا حبه يلا. رحم الله والديك. رحم الله والديك. رحم الله والديك. رحم الله والديك. هاي شايف خيرها. يا ليل. السلام عليكم. السلام، هلا يا اخوي. شلون اخوي؟ هلا يا اخوي. شلون صحتك؟ استريح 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 استريح. هلا يا اخوي. شلونك يا أخوي؟ هلا يا اخوي، انا احذاي. شلون صحتك؟ يلا خلنا نقعد يمك، خلنا نقعد حذاي يمك. حذاي حذاي يا اخوي. عندنا شغله وياك اليوم. هلا بيك، هلا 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 هلا. شلونك؟ هو انت ما تجينا بس بالاشغالات. شغال اخي كبير. بس بالاشغالات. عشيرك تجيني. بالكبيرة بس والصغيرة. بالإشغالات. قول ايش عندك؟ والله خي انا اشتريت اليوم شغاله. خير ان شاء الله. والله شغاله حصلتها اليوم. سياره ولا اشتريت؟ لا يا اخي وين السيارات؟ احنا الناس هنا والله بالعرب وين السيارات؟ اشتريت لك ستوته. اقول له ولا اقول لك انا ست سياره ما مشتري، ستوته شنو ستوته؟ شو اسوي بيه؟ لقيت لك مره ولك. الله يا اخوي انت اخوي كبير عود تفتهم الرايح والراد. وين هو انا المره اللي عندي ما مدبرها. لقيت لك بايسكل؟ ام داني. أيوة. ها. ام داني. ها. امشي وياي وارك اياها. غير تقول لي ولك شنو؟ لا اريدك تقوم وياي وارك. لا الا تقول لي. اقول لك حتى تليفون اشتريته اريد اخذ وياها. لازم هاي لازم شغله ثمينه ولك هاي. الا تقوم وياي. ها. قوم. يلا يلا. ولك وين صارت هاي شغلتك؟ ما ادري وصلنا وصلنا حتى وين صارت شغلتك ولك؟ حتى- دهر دهرك اي والله. دهر دهرك. هذا انا التليفون جبته على مود اخليك تاخذ لك صوره وياها، تاخذ لك صوره. وين الشغله مالتك؟ اي. وين شغلتك ولك؟ السلام عليكم. هلا هلا هلا. اخوي جبت السياره وياك تاخذ البقيعه يا انوار. ولك يا بقيعه. هاي البقيعه اشتريتها، تعال خلنا اغسل في، تعال تعال. انا تعال. خوك. تعال. اي. انا خوك. ها. ولك بقيعه بقيعه. اخوي شو تسوي انت؟ اخوي شو تسوي انت؟ باي باي باي. يا خلاص.